الحلوة بتاعتنا اللي بنتمنى من الرب من كل القلب إنه يكون متواجد فيها بصفة مركزية. يعني كل حاجة في حياتنا يجب علينا إن إحنا ندخل فيها الرب، يكون الرب أساس فيها، وهو اللي بيكون بيقودنا في موقف النصرة في كل حين في كل أمور حياتنا، إن إحنا نخضع ليه ونخضع لمشيئته في حياتنا. في الحقيقة أنا نفسي أعرف هل في حد متذكر القصة اللي إحنا قلناها المرة اللي فاتت؟ محدش متذكر القصة؟ هو واحد شاف الشيوخ سياحية مفيش فلوس في البنوك، إنها قصة قاعد يصلي ربنا إن هو يغير الأمر ده، وبعدين راح لمكان فيه صرف سياحي. أشكرك جدا. على فكرة الرب شاغلني قوي إن بعد كده هيكون في هدايا للناس اللي هتتذكر القصص ومغزى مواضيعها يعني والأمور الروحية اللي تتعلق بيها. طبعا مش هتكون بسكوتات وإقلام وحاجات زي كده، حاجات أغلى من كده بكتير. في الحقيقة القصة بتاعت النهاردة أنا بحاول القصص الروحية دي اللي هي قصص روحية واقعية إن أنا أقراها للي سجلوها وعاشوها، فالرب قادهم بالروح القدس إن هم يكتبوها، فأنا ممكن أتعلم القصة وأقولها بصيغتي، فممكن صيغتي تختلف عن الصيغة اللي رشدهم بيها ربنا، فبضطر إن أنا أقراها يعني. بيقول قصة الأخت التي كانت تصلي من أجل خلاص ابنها. لقد صلت مرات عديدة لأجله بإيمان ولجاجة، وقد وعدها الرب باستجابة صلاتها، فإنه لن يجدده فقط بل علاوة على هذا سوف يصبح هذا الابن خادما للإنجيل. وسافر هذا الابن إلى بلدة بعيدة وأصابه المرض، فدخل إحدى المستشفيات للعلاج، ويوما ما أرسلت إدارة المستشفى للأم برقية بأن ابنها قد مات، ويطلبون حضورها للمستشفى لاستلام الجثمان. وقد أمسكت الأم بالبرقية وقالت، طبعا أنا يفيدني في القصة اللي فاتت إن الشخص الخادم اللي هو ذهب إلى بلد بعيدة وكان معاه شيكات سياحية ومعرفش يصرفها من ولا بنك، هيعيش ازاي ويسكن فين ويسكن بكام، وهي دي سند في الوقت ده. لكن لقى الوسيله للنجاه الوحيده هي ان هو يقعد يصلي، فقالوا قعد في الشارع وصلى للرب. طبعا الواحد لما بيكون عايش فتره طويله بدون صلاه ويتحط في زنقه او في موقف صعب او موقف فوري عايز الرب ينقذه منه، مش هيخطر على باله ابدا انه يصلي ربنا او يلجأ له، لأن دي مش عادته. لكن هي مش وليدة لحظة، الصلاة مش وليدة لحظة، والاستجابة مش وليدة لحظة، لكن لها مسيرة يا جماعة، مسيرة طويلة في العلاقة مع الله، تأتي عند لحظة معينة يخضع فيها الإنسان أول ما يجي على ذهنه ذكر الصلاة فيصلي فالله يستجيب لي. لن أنسى أبدا قصة موسى لما كان قاعد، وكانوا هم الشعب بتاعه اللي بيقودهم كانوا قاعدين في خيام، فجم مره قالوا له الحق يا موسى دي الخيام بتولع وبتتحرق، فكل الشعب انقاد وقعد يجري اللي يجيب ميه ويرشها على الخيم واللي يجيب رمل ويرشه على الخيم. لكن قال الكتاب قال كلمه صعبه قوي يعني اثرتني جدا يعني. قال ايه؟ جسى موسى وصلى، والكلمة اللي تليتها على طول إيه؟ وعندما صلى موسى انطفأت النار. عندما صلى موسى انطفأت النار. ففي بعض الناس بيعتبروا إن الصلاة دي حاجة كده في الحياة، لا. دي الصلاة دي موجودة في أحشائك وفي أحشائي، موجودة في كياننا الداخلي، موجودة من خلال عشرة وطيدة بيني وبين الله، هي علاقة حية. فالراجل طبعا في القصة اللي فاتت كان صلى للرب، والرب أرشده في ذهنه لشخص معين يروح له، وطبعا مع سياق القصة لجأ فعلا للشخص ده وفعلا خد منه الشيكات دي، وبما انه من البلد خلصها له ومضى عليها وجاب له الليرات اللي كان، لان هو كان في لبنان في وقتها، والرب تدخل وخد المبالغ وهو واقف. فالست اللي احنا بنقول كانت بتصلي لابنها، وابنها سافر بلد بعيده، وهو وعدها الرب انه ابنها ده هيكون خادم للانجيل،
المستشفى بعتت لها برقيه بتقول لها ابنك مات قبل ما يخدم. الست طبعا، شوفوا بقى الكلمات المعزيه اللي قالتها الست لانها كانت ست مصليه. يا رب من اصدق؟ هل اصدقك انت ام اصدق هذه البرقيه؟ انا اصدقك انت. شوفوا كلمات الايمان لانها اختبرت الرب قبل كده. فانت لا يمكن ان تكذب، كما يقول الكتاب ليكن الله صادقا وكل انسان كاذبا. انا لا اصدق هذه البرقيه لانك وعدت بخلاص ابني وانه سيكون خادما لك يا رب، فانا اصدقك انت وحدك يا سيدي الرب. شوفوا النتائج بتاعت الصلاة حصل فيها ايه. ثم بعد فترة وجيزة جاءت من المستشفى برقية أخرى تقول نأسف لإرسال البرقية الأولى لأنها قد أرسلت خطأ والخبر غير صحيح. لك المجد يا رب لأنك عجيب، لقد شفي الابن تماما وخرج من المستشفى بصحة جيدة وتقابل مع الرب وخلصه وغيره وجدده. والأكثر من هذا أن الرب قد ملأه بالروح القدس ودعاه لخدمته فأصبح خادما للإنجيل. نعم، إن صلاة الإيمان تحرك يد الله العظيم، هذه اليد التي تعمل العجائب وتجري المعجزات وتصنع الآيات. والرب هو أمسا واليوم وإلى الأبد، كان يعمل ولا زال يعمل وسوف يعمل إلى الأبد. حضرتك قدامي كمان 5 دقايق أو 10 دقايق حاجة؟ نعم؟ ماشي. في الحقيقة المرة اللي فاتت كنا اتكلمنا عن الخلوة ومعنى الخلوة. عرفنا ان الخلوة هي قعدة هادئة مع الرب، يستمع إلي واستمع إليه، يكلمني وأكلمه. في ناس بس بتعيش على مصدر انها هي تكلمه بس، لكن هي مش بتسمع صوت الله. دايما تقعد قدامه دايما هو المتحدث هو المتحدث هو المتحدث، لكن عشان ياخد حاجة من الرب لا. في حاجة يعني النهارده بقى عايز اتكلم عن أهمية الخلوة. مرة فاتت معنى الخلوة، النهارده أهمية الخلوة بحاجة وجيزة كده سريعة. حبيت أدخل معنى الخلوة في حياة الإنسان. الله في فكره لما قبل ما يخلقني ويخلقك أو يخلقك فكر فيا، شافني في رؤية جميلة فنفذني على حسب إرادته ومشيئته فخلقني إنسانا جميلا. وكنت موضوع في آدم، وآدم عندما أخطأ ربنا أخرجه من الجنة وعاش في الأرض، وأنا جيت من سلالة آدم فحملت الخطية. فتكلم إلي الرب وكأنه صنعني بصورة جميلة دون أن أنا أسيء إليه يعني. وكانت أمنية قلب الله الإنسان يترد ليه تاني، يترد ليه تاني ويكون علاقة جديدة بعد الإساءة اللي عملها آدم في الجنة. وأصبح الإنسان يسير في الحياة مطالب بعلاقة شخصية مع الله. فالله يريد أن يتدخل في حياته ويسير معه بخطا مستقيما مدى الحياة حتى يدخله في النهاية إلى حياة أبدية. فنزل الإنسان بطبيعة كانت أصلا جميلة وأصبحت مشوهة، لكن في الأصل الطبع الجميل موجود في الإنسان، ولكنه وجد إن هو اتوجد في عالم مختلف عن الطبيعة بتاعته، وللأسف أحب العالم وترك الله. ففي البدايات قوي كان بيقول إن الله حزن لصنع الإنسان، حزن لما خطأ وجي أخ قتل أخوه ندم لأنه ما كانش عايز الإنسان يبقى في الصورة دي. ولكن إجماليا في النهاية بعد ما بدأ العالم وتطورت المدنية وكده أرادوا إن الله إن الإنسان يلتصق به. إيه كيفية نوعية العلاقة اللي تخلي الإنسان يلتصق بالله ويحيا معه؟ هي الصلاة. إن أنا أصلي قدامه. فالصلاة يا جماعة هي مش حاجة بأديها
لحظيه وانتهى الامر. يعني في ناس تيجي تصلي في مكان او في بيتها يقول لك خلاص بقى موضوع الصلاه نشوف حياتنا بقى نحتفل في العالم ويتصرف كاولاد العالم وبطرق العالم. لا، هي الصلاه مش كده، هي الصلاه حياه. الصلاه حياه، انك انت بتعيش، الله بيعيش فيك وانت بتعيش في الله، فانت والله جزء واحد لن يتجزأ، ويمشي الله معاك مسيره حياتك كلها الى ان تصل الى الحياه الابديه. ولكن في بتعترضنا حاجات في الحياه بيخبطنا بيها ابليس في العالم وبنرجع نضعف ونرجع نقوى، لكن مش هي دي الحاله اللي عايزنا فيها الله. لكن بصفه مستديمه لو احنا ملتصقين بالله بنصلي بصفه مستمره وبنعدي الحواجز اللي بيمنعها بينا ابليس. لازم نخطي الخطوه دي دايما. انا بسميها ان احنا بتبقى حته نور بنخش فيها في الظلام. فانا الله يقول لي انت حاسس بتعب دايما وانت جاي تصلي، حاسس انك عايز تنام، حاسس بأرق، حاسس بتعب، حاسس بجنهاد، خش في الامور دي، خش بنوري جوه العتام ده وجوه الظلمه دي، حقق حاجه في الابديه، حقق حاجه في مجدي فيك وفي الاخرين وفي العالم بتاعك اللي انت بتعيشه. فاذا اهميه الصلاه يا جماعه ان احنا موضوع بنخش فيه لا يتجزأ عن كياننا الالهي. احنا آلهة صغيرين موجودين في العالم. الله خلقنا بشر كي نلتحم بيه ونتحد بيه ونبقى احنا آلهة مثله. يعني الواحد لو هو مثلا ما عندوش محبه ودايما يسيء للاخرين، لما يجي للرب يقول له بص انا ما عنديش محبه، انا شايف دايما ما بقدمش محبه للاخرين، عايز اخد بس، كل حياتي بحب عايز اخد بس. فلما يجي الله يشيل منه عدم المحبه، مش بيحط له محبه، لا ده بيحط له محبته هو. طبيعه الله من المحبه يضعها فيه، فجزء يشيله منك ويحط من طبيعته، جزء يشيله منك ويحط من طبيعته، لغايه ما تبقى انت اله تاني موجود في الارض. فيك صفه الله، فيك طبيعه الله. وما دي بيقول لك الناس بيشوفوا طبيعه الله فيك يحبوا ينجذبوا له من خلالك. فاصبحت اهميه الصلاه هنا ان انا بتحد بالله، مش لمجرد مكانه، مجرد منظر، مجرد اداء، مجرد ان انا اوري للناس ان انا بصلي او ان انا بعمل كده. لا يا جماعه، دي حياه، ده ارتباط بيا وبالاله اللي هو يقودني ويقود العالم، بالاله اللي هو خلقني. اله شركه حيه بمشيها معاه. وفيما بعد اذا الرب اختارنا هنعرف ازاي نخضع لمشيئه ربنا في حياتنا. ازاي واحد مؤمن ماشي بقاله 20 سنه ما يعرفش ربنا عايز منه ايه. كل اللي هو عايزه يعمله بمخه، كل اللي عايزه يعمله بمشيئته هو، كل اللي عايزه يعمله بخبراته القديمه، كل اللي عايزه يعمله بامكانياته اللي عنده في البيت او الفلوس اللي عنده. يعني اول واحد مثلا ما يلاقي ابنه عيان عيا جامد في البيت وهو عنده فلوس كتيره جدا في الدولاب، اول حاجه هيعملها ايه؟ يقول مستشفى السلام، تاكسي بسرعه ويعمل. لكن في واحد تاني يجري في الاوضه، يخش جوه يركع في الارض ويصلي، يقول لك هو ده المصدر الوحيد، هو ده المصدر الحقيقي للشفاء. مستشفى السلام تعمل ايه؟ ده بنشوف دلوقتي المستشفيات بهدله، بيخش ما بيطلعش. ومن اعظم المستشفيات في بلدنا. الله هو الضامن الوحيد لك، الله هو الضامن لحياتك الابديه. ولذلك هي دي نعتبرها اهميه الصلاه. وشكرا لحضرتك. شكرا يا موسى وربنا يباركك.